غادي ندخلوا لداخل. هنا فين كاين واحد بحال ال festival. وحلو. ما كيخليوكش يشوفوا كاع حل تجري، كيتلاحوا لك هذوك اللي كيتلاحوا لك les métrages. ما غاديش تقدر تعوم بلا gilet. استمتعوا بالعطله ديال الصيف وسيروا تبحروا وسيروا تستمتعوا مع العائلة والوالدين والاصدقاء. هذا كنبقى نهضر حتى نجي قلوبنا على راسنا. قول لهم شي حاجة اخي، راه كيسولوا فيك. شي حاجة اللي تيسول فيا، الله يرحم الوالدين. صباح الخير. عندنا هنا في كوريا، عندنا دابا تقريبا شي 7 وشي ثلث تقريبا ديال الصباح. كلشي ناعس، ما كاين حد، ما كاين حد. اليوم الحد كلشي ناعس. انا ما نعسش مزيان، نعست شي 12 مع الوحده، ضربتني الفيقه مع ديك 4، 4:30، 5 الصباح، ما بقيتش عاقل، ما نعسش مزيان. فرحان ب la piscine بحال داك خونا اللي غادي يلبس الحوايج ديال العيد وكيبقى سهران ما كيجيش الناس وكيسحاب لي راه داز العيد، هي ديالي انا. so انا فقت الصباح، انا غادي نشد الباص، غادي نتلاقى مع اشرف في واحد البلاصة حيت هو مشى لواحد المدينة وانا مشيت لواحد المدينه. انا في انسان وهو مشى لانشون. so غادي نشوفوا البلاصة اللي نتلاقاو فيها، غنديروا فيها transfert باش نشدوا واحد ال subway اللي غيدينا لايفرلاند. oh my God، اليوم كاين عاد التلبيخ، والله يخرج هاد النهار خير وبخير. هذا مكان، خليكم معايا. هذه المحطة ديال الباص، بس زوين هنايا الباص في كوريا، كتبقى تشوف التوقيت في الدار، كتعرف شحال ديال الوقت غادي يوصل. صافي، وكتخرج كتجي للمحطه اللي غادي دير فيها، كتكون داير بالاخر، حيت في الشتاء ولا في، انا عندي واحد الفيديو في يوم الثلج، الا لقيت كيفاش نحطو لكم. هاد البلاصة كاملة ثلج. so ولا جيتي بقيتي كتساين في الباص وما كانش عندك التوقيت، راه كتبقى منشور هنايا، كتبقى منشور، كيكون الصهد وداكشي. داكشي علاش التوقيت عندهم هنا زوين. 안녕하세요. 승차입니다. 길을 건너주시기 바랍니다. 운전자와 보행자 구분 없이 교통법규를 준수하면 사고를 예방할 수 있습니다. كما كتشوفوا الطوبيس خاوي اليوم حيت اليوم الحد، اما في ايامات العادية راه تيكون معاهم. الطوبيس هذا موجود هنا صراحة في المدينة هذه، سول وانسان موجود في الطوبيس، ماشي بحال غير فاش تستعمل الطاكسي، حيت الطاكسي هنا راه شوية غالي. 하차입니다. كما تشوفوا دابا معايا في داكشي اللي جيت البارح ودابا وفاش غادي ندخل لل subway تقريبا 3000. دابا الا ركبتي في الباص ودزتي لل subway ما كتقدرش تخلص مرة اخرى، ما خاصكش تفوت عن الساعة. هانتوما كما تشوفوا معايا ندوز هادي اللي 3500. 3500 تقريبا البارح ودابا باش غادي باش نخرج نشوف شحال عاوتاني غيقطعوا ليا. هو هنايا في كوريا الا استعملتي الباص واستعملتي subway ما غاديش تخلص بحال الا استعملتي الطاكسي. الطاكسي الا كنتي غتمشي شي مسافة قصيرة بحال هكا ولا في الليل غتحنسر ولا شي حاجة ماشي مشكل، اما تبقى متبع الطاكسي ما غادي تخسر الفلوس بزاف. عرفت راه واحد الصهد، راه ما نقولش لكم، كتحس واحد الصهد راه بزاف. راه جاب الله في ال subway وفي الباص تيكون عندهم ال clima. انا ما عرفتش كيفاش كانوا كيعيشوا شحال هادي بلا clima، خصوصا في هاد الجو هذا، هما عندهم البرد وفي الصيف، فداكشي بزاف. انا وصلت لصوان ولكن هما مازال لهم تقريبا شي 20 دقيقه. غادي نحاول نمشي نجلس شي بلاصه نقصي ولا شي حاجه. عرفتي الصباح عرفتي ضرني راسي، عرفتي كيفاش غيدوز هاد النهار. ناري خاصك l'énergie باش تعوم، خاصك. نتمنى يكون خير. نقصيو وغادي نضربو شي énergie وغادي نتوكلو على الله. العذاب كاين شي بعض الخطرات ما كيكونش l'ascenseur باش تخرج تخلص، ولا خاصك تطلع تقلب l'ascenseur واحد اخر. ها انتما تشوفوا شحال غادي تجيني في الخلاص. 3900 زاد عليا 900. هي البلاصه اللي جيت لها البارح. هذا غنساينهم هنايا، غنساينهم هنا تيجيو بغا نمشيو ناكلو كاملين. اخيرا هما جاو. واش اخوت كلشي بخير هانيين كلشي مزيان. هذا هو مول القصه اللي ما شافش القصه يمشي يشوفها. هذا هو مول الباش، خو مول الباش. So غادي نمشيو دابا نقصيو شي حاجه ومن بعد غادي عاوتاني نشدو نفس ال train. طلع الفوق، نطلع على ايوا كيفاش مشات الريح؟ هنا وعاود تلاقينا هنا عاوتاني. تفارقنا هنا ياك، انت مشيتي للصوان وانا مشيت انا مشيت للانصان. هذه هي الانصان وانا مشيت للانشون. بعيده الطريق الصاد. بعيده اخاي. ودابا اليوم عاودنا تلاقينا. نعستي؟ نعستي جوج سوايع والله. انا تقريبا كنت نتفرج في دوك اللبؤات ديال الاطلس الله يعطيهم العذاب. كانوا رابحين 2-0 وخاسرين ب3. منتخب. صاحبي الماتش بادي مع الرباط الصباح. هذه هي المشكله في كوريا، بغيت تفرج في الكره. اجا لهنا. اجا اخويا اجا. فايقين مع الرباط الصباح باش نتفرجوا. صراحه باش ما نكذبش لكم، فوقت الشوط الثاني لقيتهم رابحين 2-0. فرحتي. ولكن راه معاش نعست اخي، راه نعست 4 الصباح. معاش نعستي في الليل؟ نعست مع 3:30 الصباح، وفقت مع 6 لقيتهم رابحين 2-0. انا بغيت نحلم ب la piscine بحال داك الحوايج العيد ملي كتلبس حوايج العيد. المهم حنا غادي، هذه محطه صوان شوفوا كي دايره، محطه ديال صوان كاين فيها داك لوتيريا، كاين فيها Subway. الاكثريه الدراري كياكلوا في Subway، خصوصا اللي كضرو كرشو داك الشيء تيكون عندهم واحد الخبز ديال الزرع. So هذه هي صوان، محطه ديال صوان. قصيو هنا. Yes. انا ناخذ داك طونه. Commander لي انا بعدا. شنو فين هو؟ طونه هبط من تحت، حيت داك ال chicken غادي يكون big size دير 30. خمسة زائد تاخذ طونه. غدير شي لعيبه extra ولا والو؟ كتاكل الحار. خديت هاد الساندويتش هذا تقريبا ب 13700. شحال تكون بالدولار؟ شحال تكون زعما هادي بالدولار؟ 14 10 دولار تقريبا شي 10 دولار. او كيسين في ال commande ديالو السي اشرف. ايوب صفوق قال لك انت. خلينا اخويا ما نسينكمش وقع انا نبدا. لا اخويا فيا الهيبه. احنا دابا غادي نشدو ال Subway عاوتاني اللي غيدينا. تعطلنا بقينا كناكلو وبقينا جالسين تنهضرو نسينا راسنا. غنوصلو غنلقاو مسيقو. مشى علينا ال Subway، بقينا يتابع. مشى علينا ال Subway. ودابا شحال دابا؟ 10 و 18 دقيقة، 10 و 18 دقيقة ومازال ما وعاد تابعنا ساعة، يعني غادي نوصلو حتى شي 12 و 12 قل نقولو 11 ونص غنوصلو. وهذا غنقطعو حيت ما لقيناش ticket في كوبان، قال لك خاصك لا قطعتي اليوم ما تخصك حتى الغدا ولا ما نعرف. So غنمشيو حتى لتما وعاوتاني غنقطعو. المهم حنا عندنا واحد الساعة، المهم حنا ساعة ولا ساعتين نعومو مزيان تشلبخو. عندك تبول في حيت كاين واحد البلاصة، حيت كاين اللي مشى حتى شي واحد بال في la piscine راه تيكونوا دايرين فيه واحد ال produit كيولي لونه احمر، تصدق مخلص pénalité. تخلص غرامه. عاودني من جداتو البوله نمشي للطواليت. غنمشي لواحد ال Subway ما فيهش ال chauffeur. 환승입니다. 환승입니다. Everland Station. الباص تما كاين المحطة تاع الباص ما مشينا له. مشيتو من قنام؟ فين ال vlogger ديالنا؟ هاني. شي كلمة للناس اللي عزازين واللي ما عزازينش. اللي عزاز اللي ما عزاز، استمتعوا بالعطله ديال الصيف وسيروا تبحروا وسيروا تستمتعوا مع العائلة والوالدين والاصدقاء. هذا كنبقى نهضر حتى نجي قلوبنا على راسنا. استمتعوا بوقتكم وما تشدوش في قلبكم، والحياة راه قصيرة، استمتعوا بها. داكشي اللي كاين اخاي. المهم هاد ال Subway هذا ما فيهش شيفور. اشرف هذا؟ صعيب. صعيب. كاين في طبقات جوج. فيها فاقو واحد اصلا. صور. فيه غير فاقو واحد تشوف. نمشي نصور الرجال ديال الصوغان. 우인전으로 운행하고 있어 열차 급선 차시 넘어질 수 있으니 열차 내 손잡이를 꼭 잡아주시기 바랍니다. Please hold the handrail firmly while standing. The next stop is انا هو اللي كنصوق بكم الاخوان. 출입문이 닫힙니다. 물러서 주시기 바랍니다. The doors are closing. Please stand clear. مالين طاشير ايفرلاند بلاصة ايفرلاند. اواه عشيرك عيا. ها حمزة عييتي؟ فين هي ايفرلاند؟ جاني الناس انا خرج على الطاكسيات برا. ايفرلاند بلاصة، ايفرلاند بلاصة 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 بلاصة. طاكسيات. سلا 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 رباط سلا رباط كاع دير. عارف ديك النكتة ديال سلا سلا رباط قالت لي غيكمل غا بلاصة وغينعس. واحد خونا ضيف مشى عند واحد الكرسي صاحبه، من نعسو هكا في الليل بقات نض راجل نض داك الكرسي بقى تيغوت سلا رباط سلا رباط. تقول لي مرته قالت لي وين قصدك صاحبه، ويقول لها فلانه وين راجلك هذا ما يخليش نعس، قالت لي لا راه بقات لي بلاصة وغينعس. فاردو الضحك. يا سيدي. ركبنا في هذا الباص هذا وما فيه لا خلاص لا والو، ما عرفتش ديال ال parking هذا غادي تمشي فابور. هذاك الشكل ديال المطار فهمتي، كيهزك الطيارة يديك المطار تنزل من ال Subway. تنزل من ال Subway تبقى الباص هنا كيديك ما يطلعوا ال contrôle غيبقاو يقرفدوا فينا فايت خلص. احنا وصلنا. انا عندي. احنا وصلنا كنقلبوا دابا على البلاصة فين نخلصوا واش ال ticket. نقطعوا غير الكاريبيان ولا نقطعوا الايفرلاند كاملة؟ الكاريبيان عادية. جاونا ديال ال foreigners. Caribbean Bay, one ticket price is 49,000 won. 49 for one person. 45,000. Yeah, per person. ندير تقريبا 50 49000 الواحد. So if we buy with Hana Bank, can Hana Bank. Yeah. You wanna Discount, no discount. discount? Oh, our ticket is already discounted for foreigner. Yeah, okay. Okay. So ticket only for Caribbean Bay, right? Caribbean Bay ticket is including the Everland 1 day pass. Everland after 1 p.m. After 1 p.m. Yeah, so after one ticket including all Everland, Yeah. Everland and Caribbean Bay. Oh, okay. Okay, three tickets. Three tickets. Yes. You pay the cash or credit card, Card. yes. Okay. So, scanning this QR code, please. And Pay separate or together? Together, one ticket. Together. Huh? عندك انت هنا بقى. Yes. بحال هو قال لك. Okay, if it's okay if we pay in one One card for One Oh, card? Oh yeah. Oh, okay. Okay, and then So this please, one how yeah, scan? scanning How it. just camera scan? Yeah, just camera. دخل live. 아니, yeah, they said like Okay, here. They said like foreign. Yeah, Caribbean Bay tickets and then including the Everland ticket after 1 p.m. Right? They said. 아니, they said that. And then just sign They it. said really I think Google is better. Kind of like Google, right? Yeah. Yeah, they said like this is really good. سميتو ملي كتبغي تقيد هنا كيدخلك لل site ديال Booking ديال My Trip ولا My Trip، سميتو داك ال site، كيسجلك باش كيخرج لك داك الكود هو اللي غادي تمشي غادي توريه لهم. بالنسبه لداك الجيليات داك الشيء قال لك كيتكراو لداخل، وراه كاين واحد الحراره. حنا ما جيت انا بعدا جبت معايا كاسكيطه، غنديرو داك sky skin، داك الكريم. هذا واقيلا ديال هذا هو ايفرلاند. هنا البلاصه فين كاين الالعاب. حنا غنمشيو لل pool، غنمشيو la piscine، بلاصه فين كيعوموا وداكشي. داكشي عندهم زوين داكشي. ميطيط الشمس ملي كتكون فوق منك كيجيو الفيديوهات ناقصين. حنا شحال خلصت تقريبا؟ حنا خلصنا 49 الف وان اللي هي تقريبا 400 درهم مغربيه ولا ما كاملاش، تقول تقريبا شي 350 درهم مغربيه. راه هذا العالم هذا، اللي بغاو يقلبوا على هذه البلاصه هذه بالضبط دخلوا لليوتيوب وكتبوا ايفرلاند كوريا وديروا Caribbean Bay كوريا، راه هي ايفرلاند و Caribbean Bay نفس البلاصه. وغتقارنوا بين المدخول ديال الكوري، 49 قلنا ياك، 49 الف وان اللي هي تقريبا نص ديال المدخول، بحال تقول مغربي خدام 100 درهم باش يدخل لهذا ال parc هذا ويعوم في la piscine ديالو، ماشي غير la piscine، فيه الالعاب وبزاف د الحوايج، ويمكن لك تدخل عاوتاني المكان المخصص للالعاب ديال ديك القطار اللي كيتقلب وكذا وبزاف وفيه حديقه ديال الحيوانات وبزاف د الحوايج. قول مغربي يدخل هادشي كامل ب 50 درهم، فهمتي؟ مقارنه مع الدخل المغربي. غتخدم عند النهار غادي تدخل غادي لهاد تدخل البلاصه. هنايا الكوري يجي لهنايا، يعني عنده فين الاماكن ديال الترفيه واثمنه جد مناسبه، يعني خدام مثلا 100,000 في النهار، نص نهار ديال الخدمه ديالو يدخل يستمتع هو ووليداتو، جوج تيكيات يشريهم بنهار ديال الخدمه. يعني حياة. الدوله كتحترم المواطن، ماشي بحالنا حنايا غير اللي دار شي حاجه كيبدا ينصب على بنادم. حنا دابا تحية عندنا واقيلا لأخ la piscine، حنا دابا راه عندنا la piscine واقيلا 200 درهم هكايا. بحال عمل الكرا فين تباس بعدا، خصك برطمه تكري ب 1000 درهم الليله. راه شتو دابا ال subway يجيبك، راه عرفتي شحال ضربنا ديال الطريق؟ كاينه لا. وان شاء الله حتى حنا شي نهار نوصلوا لهذا المستوى يولي إن شاء الله. المسؤولين يوليو يراعيوا المواطن ويقدروا هادو تيقلبوا ما شنو يقلبوا، قالوا شي حاجه. شنو كيقلبوا؟ قال القصه خي اشرف فيه. القصر الممنوعات. May I take your bag, please? Thank you. Your bag, please. Can I open this? Yes. Do you have perfume or mirror? Any glasses, things? No. Nothing? Okay, thank you. You can go inside. مخبي في الشورت. Have a great day. ايه، thank you. مخبي القص. صيدك اخاي. مخبي واحد. كتفهم الدارجه. مخبي واحد الساندويتش في جيبي. لا، okay، كامل اي بلاصه هذا ما يدير. ني ني ها احنا بدينا في الماء دابا، بدينا في الماء ها. اوه اوه الله الله، تبرد تبرد ما حدك. وراه قلت لك اصاحبي كما تدير كما قال هذاك مو. ايوه، انت لاحظ ما خاصكش تدير بيديهم هذوك الموظفين حتى ما بداو يديروها فيك. اسمع، هذاك الفيلم تاع المشاكل. علاش كيديروا هكا؟ علاش كيديروا هكا؟ اشاره في ايفرلاند. الفيلم تاع المشترك فوق المشاكل. اش كيبقى يدير بيديه؟ شوف. 캐리비안 베이를 이용하신 승객은 آه، دير ديالي دير ديالي. 에버랜드를 무료 راه صيفطك جوج 혜택을 والثالثه. 공연권을 구매하신 손님께서는 13시부터 입장 가능하시고 오후권을 구매하신 손님께서는 17시부터 감사합니다. Hi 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 علاء. 저희 캐리비안 베이를 이용하신 And take extra care for the safety of your children. صورني صورني صورني. ورا فيديو علاش شو كيتحرك هذا؟ هادو اللي الزم عندهم كيتشيكي. نحط الحويجات ديالنا وداكشي. اما هادو عرفتي شحال دايرين هذوك سميتو السبرديلات ديال اشرف، مشى شراهم من كوبانغ. انا جبت على سبرديله عاديه. داير على 5000 بس. هنا داير هنا غالي، بحال بنادم اللي بغى يجي بغى يجيب الحوايج ديال الاخر يشريهم معاه يجيبهم، حيت هنا غالي شويه. لا لا، داكشي ناضي الدراري. هذا وقع على داكشي ديال هذه اوليفيون. شنو فين مطلعين؟ لا البلاكارات وداكشي ديال الحوايج. المهم ملي تلا كيصوني. شوف، راه احسن حاجة ملي كتكون كدير شي vlog، احسن حاجة ملي تكون كدير شي vlog، انا كيعجبني ندير شي vlog وكنكتشف، ما كنكونش عارف حتى حاجة على البلاصه. هنا ما كاينش اللي يدير لك داكشي ديالك. 자유롭게 사용하실 수 있도록 방수팩도 준비되어 있습니다. خدامين ملاح هذا تمام خدام الارض الغياطه. انا حسن خالف. صار عالم اخر هنايا. نبدل الحوايج اصاحبي، حنا داخلين بحوايجنا. غنمشي نسولو. فين شي بلايص؟ انا وقيلا كتخلص على الحوايج، هادشي راه بان ليا كلشي تيب. نعم. شوف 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 الدنيا كي دايرة. كلشي لابس الكحل. كون علينا تن علاش تكري انت هاد الجاكيت؟ دير بها غتغرق. لا، راه كلشي تيكري يا صاحبي. انا من وقيلا صافط بلا piscine بلا هادي. ياه، واش اش دير؟ تنمشيو نلبسو حوايجنا، الشورطات ديالنا وداك الشيء. ولا نمشي نجيبو الجاكيطه باش يلا سير. هذا كوري ازي ولا ماذا؟ اهلا، ايوه. ولا ولا ولا. هذا فين كاين الموجه ديال دابا هادي ولا يسكت. رايح. انا خاصنا نتبردوا بعدا هي الاولى. بغينا نشريو داك الجيلي وقال ضروري انه كيبان لي حتى شي واحد ما هابط بلا بيه، قال ممنوع تدخل بلا بيه. انتم شوفوا كيفاش داير. لكن لا مني شوفوا هادشي. انا بان لي بنادم كيحط حوايجو غا هنايا. القرناجورات ما كاينش الغرق هنا يمكن كياخذ داك الجيلي. 잠시 안내 말씀드립니다. 공영주휴대여는 네이코인, 카드 결제, 삼성페이, 네이버페이, 사전 구매하신 QR코드를 통해서만 구명조끼 대여가 가능합니다. 기다리시는 동안 핸드폰 QR코드를 미리 준비해 주시길 바랍니다. 사용하신 구명조끼를 반납하시는 곳은 이곳 주택되었으며 반납 부탁드립니다. 고맙습니다. 8000 وغندير لك. 8000 على ال gilet. عندك la carte؟ 네, 고객님께 받으시는 요식을 바깥쪽으로 이동하시는 착용 부탁드릴게요. غنخلص واقيلا تا 바깥쪽으로 이동하시는 착용 부탁드릴게요. 바깥쪽으로 이동하시는 착용 부탁드릴게요. 네, 결제되셨고요. X-large로 색이 드리겠습니다. 기다리시는 동안 핸드폰 QR코드를 미리 준비해 주시길 바랍니다. 사용하신 구명조끼를 반납하시는 곳은 이곳 자켓 대여소로 اه بغيت 반납 تشكري هذا. 부탁드립니다. 고맙습니다. حيت راه بان لي بنادم كاع ما لابسو ليه، ما غتغرقش هذاك راه كيلبسو على كيخافوا يغرقوا ولا ضروري، قال لك ضروري. انا ضروري واقيلا صاحبي، راه ما يمكنش نخلوك تنزل. راه هما بنادم نازل بلا به. فين هما؟ داخل. صافي دابا دوزو next step، next step، شوف نبدلو الحوايج. انا خاصني غنشد شي فيديو صاط من لهيه باش بلا حتى شي لعبه ديال الماء زعما باش ما كتكري هنايا سميتو، كتكري البلاصة ديال فين كدير حوايجك، دايرة ب 5,000원، يعني تقريبا شي 5000 كوريا، 6000 وون، وال gilet تا هو بشي 7000. المهم راه غادا غادي نبدل حوايجي ونجي. هما الخطوط اللعيب الشيء هنايا الاخر كيتسد اوتوماتيك. تكنولوجيا تكنولوجيا. نشوفوا شي حاجه، لا شي حاجة الهربه. اللعيبة اللي درت انا اللي غادي خاين وريهم التكنولوجيا. دابا تعوم به صور كذا. انا ما جبتش معايا اللعيبة ولكن غنديها ليه. اشرف بداية ديال التبردات ديالو. غادي ندخلوا لداخل هنا فين كاين واحد بحال ال festival. كنا ما نطيحوش في الماء. الكاميرا اللي عندي، التليفون ماشي ديال الماء، ما بغاش يديرو في الماء. 4 hours in there. Ah, okay. It's okay to take video, right? You can take a video, but this one is getting throwing. Some other guys getting صراحة كنصح أي واحد في كوريا يجي لإيفرلاند، لهذا الفيلم هذا تقريبا داير 50,000، ولكن راك كتمتع صراحة. والنصيحة اللي ننصحكم هو تجي معاك شي سبرديله ولا شي لعيبه، ماشي سبرديله هذيك كنقولوا لها حنايا في المغرب ميكاويه. المهم هي هنايا كتكون بحال واحد البانطوفه ديال ما عرفتش سميتها، بالغينه ولا شنو، هذيك جيبها معاك حيت هنا غتكون غاليه. وسميتو كاين على الماكلة هنايا، تقدر تجي من اي بلاصة في ال subway تجي، كاين ال subway كيجيك الباص كما قلتي. والله حتى صراحة كتمتع واحد المتعة زوينه. ولا بغيتي تكري البلاصة فين تحط حوايجك، راه وريتكم الفوق، كتكريها تقريبا ب 5000. ولا بغيتيش كتحط حوايجك هنا، ما كاينش اللي يشفر لك حوايجك. So انا غادي نمشي نعوم شويه، نتشرب حتى نرجع. بالنسبة لهاد البلاصة ديال المواجهه، وكما غادي تشوفوا هذيك البلاصة راه غارقه، البلاصة اللي من هنا غارقه، جاني مني غارقه، وضروري من ال gilet. الا شافوك les maîtres-nageurs بلا gilet ما غاديش يخليوك تدخل. لكن هذاك ال gilet تيعمك الصراحه، عشان عمري عمت فيه ما عجبنيش. كنبغي نعوم انا بلا gilet، ما كيخليوكش. يشوفوك غير حليتي ال gilet كيتلاحوا لك هذوك اللي كيتلاحوا لك les maîtres-nageurs، ما غاديش تقدر تعوم بلا gilet. انا دابا باغا ندير الزليقه الطوبوس. صراحة الجو غزال، زعما اللي ما جاش جرب هادشي ضيع الناس في حياته في الصيف، والله العظيم. كاين عاد الزليقه، خليكم معايا تشوفوا البلاصه. شبعنا تبحر، عينينا تقلبوا. كي جاتك اخي ايوب الدعوه؟ والله ناضي، والله تستاهل صراحه. طور لي مرات مناظر. مناظر الخلابه بلاد. وحلو. افتخر بالصيام. شي كامل باغي يدير الزليقه، وشوف شحال ديال البشر، شوف. مازال سنة. حنا دابا راه شي ساعة وحنا كنشد النوبه، مازال ما وصلات. خصنا نطلعوا للفوق هنايا عاد نعاودو الفوق الصف. شحال ديال الزحام وشحال. تصور انت هنا. انا صراحة هنايا حتى بنادم هنا بنادم غيجي مع عائلته وداك الشيء، البنات ما كيلبسوش داك الشيء معري، هما لاحظتو قليل كيتعراوش اصلا، كلشي كيلبس حوايج كيخافوا على الشمس. مزيان بحال هكا بنادم غيجي مع عائلته، خوتو ولا شي حاجه، كيجيني مزيان. انا نمشي نصور لكم من الجهة الاخرى كيفاش ال plan داير، كيفاش هذيك الموجه ملي كتخرج. اي زوينة صراحة داكشي ديال البحر. هنا الداخل ديالك كتباع الماكله، هانتوما كما كتشوفوا. طبعا ما غاديش يكون الحلال، ولكن هنا فين كيتكرا داكشي ديال الجيليات. من بعد صافي كترجع لهم الجيليات ديالهم. 구명조끼를 반납하실 صافي بنادم بدا 때에는 كيمشي في حاله. 가운데 버클을 채워서 컨베이어 벨트 위에 놓아주시기 바랍니다. 고맙습니다. هنايا تقدر تاخذ برجر، كاين من المونادا كيديروا لها 4000، المونادا كيديروا لها 4000. هذاك شحال هذا خديناه؟ شي 12 11 وشي حاجه، يقول شي 12000، المجموع غيتقام بشي 15000. هبون هرقل. داك الشيء علاش في الدخلة ما تيخلوكش، كيقلبوا لك ال cartable ديالك باش ما تدخلش الماكلة معاك. داك الشيء علاش ولا كيولي الساط هذا كيولي تبوقسنا، هذا وليت حمر ياك. صافي دابا وصلت 5، كلشي بغا يمشي في حاله، كلشي يمشي في حاله. صافي حميد، واش غتقولوا على هاد الخريجه هادي؟ كي جاك خونا هرب؟ كي جاتك الخرجه خايبه؟ خرجة زوينة صراحة، موقع زوين، بلاصة زوينة، فيها فين تبدل الجو، واعرة الصراحة، أول مرة الناس اللي جيتها. جاو لكوريا ولا الناس اللي عايشين في كوريا يجيو لهاد البلاصة هادي واعره. اجوا ايفرلاند واجوا بالضبط الكاريبي باي ودخلوا تبحروا مع راسهم. فيشطوا. فيشطوا. شنو اللي كيولي تبوغوست انا شو كيزيانين. دخلنا باش دخلنا دابا، عاد دخلنا مجهدين، دابا خرجنا عيالي. انا باقي طاقة فيه شي رجال. كاملة وحنا في داك. كنتو واقع عمتو بزاف، انا بقيت كان ولكن راه خير. باقي فيه الجهد. درنا سوايع تقريبا. بغينا 5 ندخلوا سوايع. الايفرلاند ما قلت لا، ودابا شي واحد البلان وقع علينا، بغينا نطلعوا لواحد الطوبوغو باش يدور بينا، وزوينه صراحه، جلسنا فيها ساعة وثلث. ساعة ونص، ساعة، ساعة ونص. تقريبا شي ساعة ونص حنا شدنا الصف. مع هو واحد اللعيبة كنشوفوا بنادم كيشري واحد ال ticket وكيدخل، اما ما رديناش البال، ما عرفناش، صافي شدينا الصف مع بنادم. اصلا كلشي قليل اللي كيشري داك ال ticket باش كيطلع. so هذا ما كان. ما دابا واش غادي نمشيو لك ايفرلاند ولا نقدروا الوقت مشى دابا. دابا حتى مرة أخرى. الشيء اللي كاين. 5:43، ما علينا، خصنا نمشيو. جاتنا نمشيو بحالنا وقرا نوصلوا. الطريق باقا بعيد. قول لي انت، نديرو لك شي بودكاست على نهار جيتي؟ ان شاء الله. ما حال واش غادي يهضر بحالك. لا، نهضر معك. صافي. معايا فيديو. صافي ان شاء الله. صافي والله. السلام عليكم، تهلاو. لاني فهمتي داك الشيء تاع عندي نريحو في شي قهوه. اه ضروري تكون شي بلايصه concentré. يلا تهلاو الشباب، هذا ما كان، تهلاو. قول لهم تهلاو. باقي قول لهم شي حاجة اخي، راه كيسولوا فيك. شي حاجة اللي تيسول فيا، الله يرحم لي الوالدين. واللي ما قلت نقول لهم كيسولش. شي حاجه، راه قلت لهم شي حاجه. واللي ما كيسولش فيك؟ واللي ما كيسولش فينا يولي يسول فينا، اش نقول لهم؟ المهم والتحيه اللي كيحبونا واللي ما تيحبوناش. وهذه dédicace لكاع الناس المغاربة فين ما كانوا، ماشي غير المغاربه، حيت راه كاين جنسيات اخرين واقيلا كيتفرجوا فيك اخا ايوب. المغاربة كيتفرجوا. ويلي لا، كاين المغاربة ماشي حتى المغاربه، شوية ديال المغاربه. كاين الجزائريين كيتفرجوا. نسيت ما قلت لكم بان راه كاين هنا محطة ديال الباص ديال المدن. انا غادي نشوف هذا الانشون ومن بعد انا غادي نهبط. بلايص اخرين réservé في الطريق. 44. 잠깐 잠깐, 너 잠깐만. 또 너는 카드. 잠깐 열어서 하면 안 될 걸? هذا ما كان، هذا هو الباص اللي غنمشيو به بحالنا، وانا عاد نشد من بعد. قلت لكم تهلاو، وعاد رجعنا لقينا، حيت كنا غناوي نمشيو في الصابويس، قال لنا حمزة راه كاين باص. so هذا ما كان، تهلاو.